الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا يا مولانا من لدنك علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا فعلمنا من لدنك علما نصير به كاملين في المحيا والممات، واجعلنا عبيدا لك في جميع الحالات، وارزقنا الفهم عنك وعن أوليائك برحمتك يا أرحم الراحمين. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يقول المصنف رحمه الله تعالى: ونفعنا الله به وبعلومه وبكم آمين. وبكم يا سيدي. في كتاب التفسير في سورة الأحزاب عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله تعالى عليه وسلم أنه قال: إن موسى عليه السلام كان رجلا حييا ستيرا، عليه الصلاة والسلام، وعلى نبينا أفضل الصلاة وأتم التسليم. هكذا كل الأنبياء وكل النبيين والصديقين. كان رجلا حييا ستيرا ما يرى من جلده شيء، فآذاه من آذاه من بني إسرائيل، فقال: ما يستتر هذا الستر إلا من عيب بجلده، إما برص وإما أدرة وإما آفة. وإن الله عز وجل أراد أن يبرئه مما قالوا، فخلى موسى عليه السلام يوما وحده، فوضع ثيابه على حجر ثم اغتسل، فلما فرغ أقبل إلى ثيابه ليأخذها، فعل الحجر بثوبه، فأخذ موسى عصاه فطلب الحجر، فجعل يقول: ثوبي حجر ثوبي حجر، أي يا حجر، حتى انتهى إلى ملأ من بني إسرائيل فرأوه عريانا أحسن الناس خلقا وأبرأه مما كانوا يقولون. وقام الحجر فأخذ ثوبه وطفق بالحجر ضربا بعصاه، فوالله إن بالحجر لندبا من أثر عصاه 3 أو 4 أو 5. فذاك قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. رواه الشيخان والترمذي، والله تعالى أعلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وأصحابه أهل الوفا، وسلم تسليما كثيرا. سمعتم هذا الحديث الذي رواه الشيخان، فلا شك فيه ولا امتراء بالسند المتصل أنه صحيح، لكن المعتزلة أنكروا هذا الحديث، وهو مروي في البخاري ومسلم. أنكروا أن يكون الجمل يخرج من صخرة معجزة لسيدنا صالح. أنكروا معتزلة أن يكون سيدنا عيسى قد رفع إلى السماء، وقالوا هو مختف في مكان في الأرض، لكن الرفعة قصد بها الله رفعة مكانه وليس مكان. المعتزلة كل ما لم يدخل في عقولهم أنكروا. المعتزلة تجاوزوا أسوار الشريعة الإسلامية
بعدد من النقاط، فقالوا الشر فعل بني آدم والخير فعل الله. المعتزلة تجاوزوا أسوار الشريعة عندما قالوا إن القرآن ليس بقديم وإنما هو مخلوق محدث. المعتزلة أنكروا أن يرى الله عز وجل يوم القيامة في الجنة. المعتزلة فرقة ضالة، فمن هو شيخها؟ المعتزلة شيخها واصل ابن عطاء، رجل مجهول الوالدين، سيرته غامضة، ولد سنة 80 للهجرة وتوفي سنة 131 للهجرة. عاش 51 سنة، فرق بها وشق الصف المسلم. شخصية غامضة في التاريخ، تارة تراه في مجلس الإمام البصري الحسن البصري، وتارة تجده في مجالس المجوس، وتارة تراه يختلف إلى اليهود. واصل ابن عطاء تكلم بعدد من المخالفات الشرعية، وكانت مسألة هامة سببت بطرده من مجلس سيدنا الحسن البصري. أولا هو لم يجلس إلى سيدنا الحسن إلا 5 سنوات فقط. 4 سنوات كان صامتا حتى ظنوا أن به خرس، ما بيحكي. وفي السنة 5 بدأ ينشر مبادئه المخالفة للعقيدة، فقال إن الذي يشرب الخمر وغيره في منزلة بين المنزلتين، لا هو مؤمن ولا هو كافر. فما كان من سيدنا الحسن البصري في سنة 105 هجرية إلا أن طرده من مجلسه بسبب مثل هذه الأقوال. وراح واصل ابن عطاء يشكل مجموعة من أرباب الريبة يتحلقون حوله بعيدا عن حلقة سيدنا الحسن البصري، فقالوا اعتزلنا واصل، فسموا بالمعتزلة جماعة. اعتزلنا واصل، لذلك سموا بالمعتزلة. واصل ابن عطاء الله ابتلاه الله ببلية ربما تكون خفيفة، وهي أنه يلفظ الراء غينا، فكان جريئا على القرآن وقال إنه يجوز أن يتلى القرآن بالمعنى. حرف القرآن من شان ما يلفظ الراء راء. واصل ابن عطاء قدم العقل على النقل. قال أرباب العقيدة الإسلامية من أهل السنة، وقدمت المعتزلة العقل على النقل، جعلوا النقل بالمرتبة الثانية، وأما أهل السنة فالمقدم هو الشرع والنقل، والعقل مؤيد له. لا ينبغي لواحد منكم يشم من أحدهم رائحة الاعتزال ويبقى جالسا في مجلسه، لأنه سيؤتى من قبل العقيدة من حيث لا يدري. كانت هناك شخصية من شخصيات أهل دمشق ملازمة لأهل الاعتزال في رأس جبل قاسيون في جامع الكناني،
ملازمة لشيخ هذه الطائفة. فلما قام أحد التلامذة وسجل بالشيخ شريطا خالف فيه عقيدة أهل السنة والجماعة هددوه بالقتل إن نشروه. وجاءت هذه الشخصية المشهورة الآن في دمشق، والآن هي خارج دمشق، تهدد هذا الإنسان. هو زوج بنت أختي، يعني أنا ما عم بتقول على أحد، ويقول له يا بتعطيني الشريط اللي سجلته يا أما بقتلك. فأعطاه الشريط، وكان قد سجل عليه 100 شريط، وزعوا على كل مشايخ الشام. واكتشفنا زيغ عقيدة هذا الشيخ الصوفي، هو انه نقشبندي وصوفي. اكتشفنا أن عقيدته زائغة من هذه التي نشرت في الشريط. قال ما يهم الله إن سقطت ورقة أو سقط ثوب على الأرض، شو بيهمه الله عز وجل يعلمه أو لا يعلمه؟ شو بيهمه لله؟ تعرفون ماذا يعني ذلك؟ يعني أنه يعتبر أن القرآن فيه خرافات، وما تسقط من ورقة إلا يعني قال الشغلات المحقرة شو بده فيها الله، علمها ولا ما علمها؟ نحن ندعوكم جميعا كلكم أن تقووا عقيدتكم أهل السنة، ويكون حضوركم للدرس الساعة 12 قبل صلاة الجمعة في الغرفة تبع سيدنا الشيخ عبد الرحمن. عم نقرأ نصف ساعة تصوف ونصف ساعة عقيدة أهل السنة والجماعة. مطلوب منكم طلبا جازما أن تكون عقيدتكم صحيحة. سيدنا الشيخ عبد الرحمن أكثر شيء شهر فيه بين الفنون هو التصوف والعقيدة. شو سيدي أبو هشام؟ ما خلا مجلس من مجالسه في البيت يوم الجمعة كان يقرأ الفتوحات، وبعدها كان يقرأ كتب سيدنا الهاشمي تبع العقيدة، كمان سيدنا الهاشمي وكمان سيدي محمد بن يلس، نفس الترتيب. مشايخ الطريق كان بهمهم العقيدة تكون عقيدة أهل السنة، ويكون تصوفهم وأخلاقهم حسن. هذه دعوة لكم للمرة الثانية أرددها. أدعوكم أن تحضروا هذا الدرس الثاني. ما بيهم إذا بدكم تحضروا تصوف أو لا، ما شاء الله أخلاقكم كلها عالية، لكن العقيدة لابد من حضورها. الساعة 12 ل 12 ونص درس العقيدة في كل جمعة. ما بدك تيجي إذاعة تعال الساعة 12. لكن الآن في جعبتي طلب من النساء، عم تقول نرجو من الشيخ إنه يوم الجمعة، عجبتني هي إنه يعني بالواو، يكون الدرس للنساء من 10:30 حتى 11:50. كمان النسوان طالبين درس ثاني. أنا ما عندي مانع، بس أنا لي شرط واحد إذا بدي أدرس النسوان، أو بالأحرى شرطين. الشرط الأول إنه كل شيء يسمعوه ينفذوه، من عمل بما علم أورثه الله علما ما لم يعلم. الشرط الثاني يكون في جلالة قدام مني كما هي السنة. النبي عليه الصلاة والسلام فتحوا عيونكم منيح وانتبهوا على الدعاية اللي طالعة على المشايخ. ما جلس مجلسا إلا وكان في برداية بينه وبين النساء. واعكم مرة النبي عم يعطي درس، وإذ مرة من وراء الستارة ترفع يدها هكذا فوق الستارة وتسأل وتلوح بيدها، عشان النبي ينتبه له أنه هي عم تحكي. النص خلف الستار. لا نسمح للشيوخ كبرت عمائمهم أم نزعت عن رؤوسهم، يعني أساتذة جامعة، لأنه هذا اللي بيقعد أستاذ جامعة بيفرح كتير، طير العمامة من على راسه
ويمكن الدقن إذا كان شغلة بركة بحياتك. نحن أهل السنة والجماعة من الشيوخ مقتدين بسيدنا محمد 100%. والله الذي لا إله غيره لا يكون الشيخ وارثا محمديا إلا أن يتقيد بالتفاصيل الدقيقة لسيدنا رسول الله. لا تدعي المشيخة والوراثة وأنت مخالف في شيء منها. قل إن كنتم تحبون الله اتبعوني يحببكم الله. محبة الله على قد اتباعك للنبي. اللهم صل على وسلم. على كل حال أنا هعدل تعديل بسيط وأعمل تجربة لمدة 3 أسابيع مالت هذا الشهر، إنه الدرس الساعة 11 لل 11 ونص. حط جلاله هيك موجودة متحركة يا سيدي إجابة الحريم هنا لأنه الحريم إخواني. طيب ماشي، هلا مكان الدرس مو مشكلة، أنت مكلف بهالمهمة لأنك عم تجي بكير قبلنا، فأنت اعمل لها الاستعداد. الجمعة القادمة في درس النساء من 11 ل 11 ونص. يمكن نعمل الدرس الثاني اليوم كمان مو بالغرفة، بلكي الله بيلهمكم تجوا تقولوا إن شاء الله. الله يفتح عليكم. هون كل الدرس نفس درسنا هون ساعة. ايوه فهمت عليك. درس كامل سيدي، يعني نفس الدرس من 11 ونص ل 12 ونص يكون هون مع الرجال. طيب والله فكرة منيحة. أنا حاططني بالفوق، أنا حاطط له الظل، أنت رتبها إن شاء الله تعالى. إخواني الله بجاه النبي يفتح عليكم، يفتح العارفين، يقضي حوائجكم، يبارك بحياتكم بأولادكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما